هديتي لحبيبه القلب ديالك collier en diamant، ولكن اليوم جبت لك الحلقات باش تكمل ليها l'ensemble في ال cadeau الثاني ديالها. الموديل الاول ديال الحلقات en diamant فيه des diamants ronds مع des diamants baguettes، وهذا le modèle منين كيتلبس في الودن كيجي معمر الودن كامله، donc كيجي باين وكيجي très classe. وهذا le modèle غيعجب بزاف العشاق ديال les diamants baguettes. بطبيعة الحال les boucles فيهم سداده كبيره، يعني انها صعيب انها تطيح، و bien sûr غادي تكمل السلسلة اللي خديتي في الاول واللي فيها حتى هي les baguettes. وهاد الحلقات ما غاديش تفوت فيهم غير 14000 درهم. Le modèle الثاني un modèle rond واللي وسط منه فيه une marguerite، وهاد الحلقات كيجيو très classe، يعني انهم 100% غادي يعجبوها. هاد le modèle فيه une marguerite الوسط وداير بها un anneau تا هو serti en diamant rond، و bien sûr السداده ديالهم صحيحه وكبيره، يعني منين كتسد صعيب انها تحل. وهذا le modèle اللي غادي تهديه لحبيبه القلب.